سلمة بدن على الصبح، من الأحد للخميس الساعة 9 الصبح مع ريم العمري. الو صباح الخير. الو صباح الخير. لا مش معقول انثى تتصل غير اميمة. تفضلي. بصراحة مين معنا؟ منال. منال اهلا وسهلا فيك، تفضلي. كنت بقولها منيح انكم عملتوا هذا البرنامج، يعني عن جد عن جد عن جد برافو، يعني عن جد بدنا نطلع اللي جوانا، خلص بكفي. يلا يا منال. okay ريم، اسمعي، انا بنت عمري 20 سنة. نعم. احنا 5 وماما وبابا. نعم. كثير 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 وضعنا، ما بقول لك زي وضع كل الناس. نعم. بس كثير مأساوي لدرجة انه انا تركت دراستي وتركت، ما بقدر حتى اطلع حالي بالمراية علشان ايش انا تركتي الجامعة يعني؟ كل شيء، كل المستقبل المنيح تركته علشان بدي اشتغل واساعد بابا. كل يوم بشتغل من 9 الصبح ل 9 بالليل. شو بتشتغلي؟ بشتغل خلص، كل يوم بشتغل. يا ريت يعني. شو بتشتغلي يا منال؟ بشتغل خلص، ما بدي احكي. بقدر؟ يعني انا بتقدري طبعا، بس يعني هو بقدر، بس انا هيك ما بدي يعني عن جد يعني. بس اهلك بيعرفوا شو بتشتغلي؟ طبعا خلص اكيد هذا هم اهم عم شيء. بيسمعوني. لا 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 لا, لا. طبعا طبعا اصلا انا لانه الشغل الصح مش عيب، انا هيك دائما بقول. لا صح صح 100%. نعم. الحمد لله. لا طبعا بقول لك يعني انا تركت كل شيء عشان ماما وبابا، وبطلعش حالي بالمراية ولا شايفه حالي. يعني انت خلصتي توجيهي؟ خلصت توجيهي ونجحت وكل شيء، بس ما دخلتي جامعه لانه ما بقدروا اهلي يدرسوني. انا اخوي توجيهي مصروفه شكلين، يا دوب يا دوب يعني اخر الشهر بنصير نطبخ بس عدس، بس نقلي بطاطا، يا دوب هذا اذا لقيناها، بيض، فلافل، يعني كل شيء كل. طب يا منال انت من رام الله؟ من رام الله. منال بالسلطة. بس اكمل لك، وراتبه بيجي يعني احنا بناخذ الراتب بنوزعه للناس، اول شيء اجار بيت، كهرباء ومي وخضرة. ابوكي متقاعد ولا لسه بيشتغل؟ لا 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 لسه بيشتغل. نعم. ونظام السلطة زي الزفت، يعني اذا انت بالسلطة ممنوع تشتغل اي شغله ثانية. طب ليش هيك؟ طب هو عنده دوام يعني لساعة محددة، طب خليه يشتغل شغله ثانية يا عمي. ما بنفع. طب شو هذا؟ خلص احنا، انا بالنسبة لي انا متاكدة كل الناس ما بدنا سلطة ولا بدنا رئيس ولا بدنا حكومة، لانه على الفاضي هم دايرين حالهم لحالهم، عم باخذوا مصاري بيبنوا بيوت فلل في عمان وبعرفش وين، في كندا ومش عارفه وين. طب طلعوا على حالنا. شكرا. احنا كرهنا حياتنا، عارفه؟ لا ما انت زهره في عز شبابك. انا بدي احكي لك شغله هلا. انت زهره في عز شبابك واكيد يعني اللي شايفتيه بحياتك واللي عمالك بتحكيه وكانه انسانه يعني عمرها 40 و45 سنة، شافت الكثير، وهذا اللي ما بنرضاه من شبابنا ومن شاباتنا اللي بدنا اياهم يكملوا تعليم، وبدنا وضع اقتصادي افضل واحسن منهم. لا اسمعي ريم، بدي اقول لك شغله. كل يوم انا sorry، كل يوم بدون بكاء، بدون بكاء، كل يوم انا بروح من الشغل بسب حالي، بدعي حالي، بقول لماما ليش احنا مش زي الناس؟ ليش؟ كل يوم زي الله واحد بروح بعيط بسبسب بكره حالي، بنام، بصحى ثاني يوم على الشغل، بصحى تركت كل شيء بس عشان اقدر اعيش حالي واساعد اهلي. يا ريتهم حاسين. ولا ولسه المأساة أكثر على قصة هذا اللي حرق حاله. على فكرة هاي شيء احنا، أنا بقول لماما متأكدة هلا أخوي بالتوجيهي وكثير بعصب وكثير بكره حاله وبسب على حاله، بقول لها الله يستر ديري بالك عليه، بقول لها ماما ديري بالك على أحمد، صار ما بتعرف شو رح يعمل في حاله. كل يوم هيك بقول لها. تفضلوا يا حكومة، تفضلوا يا حكومة، عن جد يعني ولا حدا حاسس، تفضلوا اسمعونا، ولا حدا. أنا بدي أشوف المسيرة اليوم مين بده يطلع فيها، بدي أشوف بس. تفضلوا اسمعوها لمنال. عن جد انا ما بعرف هلا ماما شو ممكن تعمل في حالها، اخوي توجيه يا عمي مش عارف شو رح يعمل في حاله، بكره حاله، بسب حاله، يعني عن جد عن جد عن جد هيك اذا الله بده يلطف فينا بس بده هيك يحمي لنا اياه بس. الله يحميكي ويحمي اخوكي ويحميكم يا منال. عن جد ما بنفع، دموعك غالية علينا وما لازم لازم حدا هيك عن جد حدا يطلع صوته كثير من جوات قلبه، ما حدا يخاف. خلص سكتنا متنا، خلص شو هينا بلشنا نموت في حالنا عشان ساكتين، خلص. شاركي في شاركي منال، شاركي في احتجاج اليوم ايضا، واطلعي في مسيرة اليوم. بس انا بعرف انه بيكون عليك شغل يمكن لانه ما بتقدري تتركي الشغل. هو انا يعني قلت لها مشان الله خليني احكي، قالت لي معلم بس دقيقتين اطلعي انه بقدر اخليكي، بعطيك الوقت كله منال. حبيبتي يسلموا. شكرا لاتصالك، شكرا لك وسلاماتنا لك وللوالده كمان.